بتحس أحياناً إنه ما عندك سيطرة على شيء، وإنه الأرض عم تهتز تحتك وتوازنك عم يختل، ولحتى تحارب هذا الإحساس بتصير تدور حواليك بيأس وتحاول تسيطر على أي شيء بتشوفه حواليك قابل للسيطرة، بس لتحس بشوية توازن. بتحاول تسيطر على طفل لا حول له ولا قوة، على شريك ضعيف، أو على رفيق تعبان، بس هذا كله بربنج، لأنك عم تتجاهل حقيقة إنه ما في شي بإيدك ولا شي إلا نفسك. ومنشان هيك رح تضل حاسس إنك فاقد السيطرة، لحتى تفهم إنه الشي الوحيد القادر تتناغم معه وتروضه هو نفسك. وقتها حتى لو الدنيا كلها عم تهتز انت بتضل ثابت، مو لأنه العاصفة خفت، بس لأنك بطلت جزء منها. السيطرة مو إنك تتمسك بشي، السيطرة إنك ما تضيع بالفوضى لو العالم كله حواليك عم يهتز. أنا هيك والباقي على الله.